بسم الله الرحمن الرحيم اللهم داهي الكعبة وفالق الحبة وصارف اللزبة وكاشف كل كربة، أسألك في هذا اليوم من أيامك التي أعظمت حقها وأقدمت سبقها وجعلتها عند المؤمنين وديعا وإليك ذريعا وبرحمتك الوسيعة أن تصلي على محمد عبدك المنتجب في الميثاق القريب يوم التلاقي فاتق كل رتق وداء إلى كل حق، وعلى أهل بيته الأطهار الهداة المنار دعائم الحيار وولاة الجنة والنار، وآتنا في يومنا هذا من عطائك المخزون غير مقطوع ولا ممنوع، تجمع لنا به التوبة وحسن الأوبة يا خير مدعو وأكرم مرجو يا كفي يا وفي يا من لطفه خفي، ألطف لي بلطفك وأسعدني بعفوك وأيدني بنصرك ولا تنسني كريم ذكرك بولاة أمرك وحفظة سرك، واحفظني من شوائب الدهر إلى يوم الحشر والنشر، وأشهدني أولياءك عند خروج النفس وحلول رمسي وانقطاع أملي وانقضاء أجلي. اللهم وذكرني على طول البلا إذا حللت بين أطباق السرى ونسيني الناسون من الورى، وأحللني دار المقامة وبوئني منزل الكرامة، واجعلني من مرافقي أوليائك وأهل اشتبائك واصطفائك، وبارك لي في لقائك وارزقني حسن العمل قبل حلول العجل بريا من الزلل وسوء الخطل. اللهم وأورد في حوزة نبيك محمد صلى الله عليه وآله واسقني منه مشربا ربيا سائغا هنيئا لا أزمى بعده ولا أحلى ورده ولا عنه أزاد، واجعله لخير زاد وأوفى ميعادي يوم يقوم الأشهاد. اللهم ولعن جبابرة الأولين والآخرين وبحقوق أوليائك المستعسرين. اللهم واقسم دوائمهم وأهلك أشياءهم وعاملهم وعجل محالكهم واسلبهم ممالكهم وزيق عليهم مسالكهم ولعن مساهمهم ومشاركهم. اللهم وعجل فرج أوليائك وارض عليهم مظالمهم وأظهر بالحق قائمهم، واجعله لدينك منتصرا وبأمرك في عدائك مؤتمرا. اللهم احفظه بملائكة النصر وبما ألقيت إليه من الأمر في ليلة القدر منتقما لك حتى ترضى ويعود دينك به وعلى يديه جديدا غزا ويمحز الحق محزا ويرفز الباطل رفزا.
अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहि व अला जमी आबाइहि वजअलना मिन सहबिहि व उसरतिहि वबअसना फ़ी कर्रतिहि हत्ता नकूना फ़ी ज़मानिहि मिन आवानिहि अल्लाहुम्मा अदरिक बिना क़ियामह वाशहिदना अय्यामहु वसल्लि अलैहि वरदू इलैना सलामा वस्सलामु अलैहि वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहा।